السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل العلم نورا للعباد ورفعة لأهله في الحياة الدنيا ويوم الميعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الشركاء والأنداد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى الحق والهدى والسداد، الناهي عن الشر والضلال والفساد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الخيار الأمجاد. أما بعد، فيا عباد الله، إن أشرف المطالب وأعلى المواهب طلب العلم الشرعي والعناية بتحصيله، ومن وفق لطلب العلم فقد وفق للخير كله، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فينبغي للمسلم أن يجعل العلم الشرعي في أولويات مطالبه وأهم مقاصده في كل يوم من أيامه. فينبغي للعلم فضلا أن الله تعالى حسر الذين يخشونه في أهل العلم فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويكفي أهل العلم شرفا وفضيلة ونبلا أن الله تعالى قرن شهادتهم بشهادته سبحانه في أعظم مشهود به، ألا وهو توحيده سبحانه، فقال جل شأنه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إخوة الإسلام، ومن نعم الله علينا أن يسر لنا طرق حصول العلم الشرعي، فيمكن حصوله عبر المدارس ومن المحاضرات ومن خطب يوم الجمعة، ولكن مع الأسف نرى في زماننا الكثير من العوائق في حصول العلم النافع، والمرء إما أن يكون طالبا لعلم وإما أن يكون قانعا بجهل. فنذكر بعض هذه العوائق الضالة لنجتنبها ونحذر منها. فأول عائق عن طلب العلم فساد النية، والنية هي ركن العلم وأساسه، وإذا تخللها خلل فإن العلم يعتريه من الخلل بقدر ما يعتري النية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فالنية ركن كما سبق، وكما قال الشاعر: والبيت لا يبتنى إلا بأعمدة ولا عماد إذا لم تبن أركان. وسفيان الثوري رحمه الله على ورعه وجلالة قدره يقول: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. وإذا كان هذا الإمام الثوري فما بالكم بنا نحن؟ فلذلك يجب علينا تخليص نياتنا في طلب العلم. والعائق الثاني حب الشهرة وحب التصدر، فالشهرة والتصدر داء وبيل لا يسلم منه إلا من عصمه الله، كما قال الشاطبي رحمه الله: آخر الأشياء نزولا من قلوب الصالحين حب السلطة وحب التصدر. فإذا كانت نية الطالب أن يشتهر اسمه وأن يرتفع ذكره وأن يكون مبجلا كلما حل أو رحل، فقد أدخل نفسه مداخل خطيرة. ولقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا نعاي العرب، إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك والشهوة الخفية. قال ابن الأثير رحمه الله: إن الشهوة الخفية حب اطلاع الناس على الأمل. وقال الإمام أحمد رحمه الله: أريد أن أكون في شعب بمكة حتى لا أعرف وقد بليت بالشهرة. والعائق الثالث تزكية النفس، فتزكية النفس أن يحب الشخص مدح نفسه وأن يفرح بسماع ثناء الناس عليه، كما سأل أبو هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يعمل عملا فيراه الناس فيحمدونه، فقال عليه الصلاة والسلام: تلك عاجل بشرى المؤمن. وقال الله تعالى: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. ولقد قال صلى الله عليه وسلم: لا تزكوا أنفسكم الله أعلم بأهل البر منكم. والعائق الرابع
عدم العمل بالعلم، فعدم العمل بالعلم سبب من أسباب محق بركة العلم. ولقد ذم الله من كان هذا شأنه، فقال تعالى: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وهذا الصحابي الجليل ابن مسعود رضي الله عنه يقول: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يتجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. وقال علي رضي الله عنه: يهتف العلم بالعمل، فإن أجابه وإلا ارتحل. وقال الشاعر: ترك النفوس بلا علم ولا عمل كترك المريض بلا طب وآسي. والعائق الخامس ضعف الهمة، هذه دائمة بين الطلبة، وأن العلم يحتاج إلى همة قوية، وأهل العلم هم أكثر الناس همة فيما يحبه الله ويرضاه. لهذا نجد أن أكثر الناس همة هم الأنبياء عليهم صلوات الله وسلامه. فطالب العلم لا يصلح أن يكون ضعيف الهمة، بل يجب عليه إذا أراد سلوك هذا السبيل أن يكون قوي الهمة. وأختم عباراتي بشعر الشاعر: اطلبوا العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. اطلبوا العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحسله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من صار على الدرب وصل. نسأل الله ربنا أن يوفقنا لطلب العلم النافع، وأن يسهل لنا طرق حصوله، وأن يفقهنا فيه. آمين. هذا ما عندي، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.